عليكي انت مش صبوره، عماله تزني وانا في ناس واقفه وانت زي اختي. انا مش عايزه ازعق لك بس انت اللي عماله تزني بس مش اكتر. انت عايزه ايه؟ انا عايزه اكل. عايزه تاكلي؟ احلى اكل يا عم. منين انت؟ من بلد كده جنبكم هنا. على دماغي. انا ضيف عندكم يعني، بس مش عارفه بصراحه اول مره اعمل كده، بس انا جعانه قوي. انا اتخلقت عليك عشان واقف في الحر ومخنوق وانت ما عماله تزني. انا مش عايز احرجك وسط الناس بس مش اكتر. اللي انت عايزاه رغم اللي عمله الشاب ده بس صدمنا بردة فعله مع البنت. سندوتشين كمان مش واحد. الف سلامه على ماما. شكرا يسلمك. وفي اللحظة اللي خرجت منها البنت قررنا نروح له ونتكلم معاه. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. بص حضرتك، احنا برنامج مسابقات، على اسالك دماغي. سؤال وهتكسب عليه جايزه كبيره قوي. ايه هي الجايزه؟ فلوس هنا انت ونصيبك. ما انا مش عايز فلوس يا عم طب ما تجرب معانا حظك يمكن تكسب مبلغ. انا مش عايز فلوس ومش عايز اكسب وماليش في المسابقات ولا ليا في الكلام ده. هو انت أنا دلوقتي بتشتغل ليه؟ مش عشان تكسب فلوس؟ بكسب